ازيكم يا حبايب قلبي؟ عاملين ايه النهارده؟ ان شاء الله فيديو جديد. بس قبل ما نعمل الفيديو، قبل ما نقول يا حبايبي حاجه في الفيديو، طبعا انتوا شايفين احنا عاملين ايه. بس هنصلي على النبي الاول، وهنبعت الرحمه لابويا والابن اختي، ربنا يا رب يرحمهم برحمته. النهارده يا حبايب قلبي عملت صينيه بطاطس بالفراخ، بس تحفة بقى، حاجة فوق الخيال كده، جميلة جدا جدا. شوفوا يا حبايبي البطاطس اهي، انا مش مكبرة البطاطس، عاملاها قطع صغيرة زي كده. بصوا جميلة جميلة كده. انا قلت بقى هجيب واكل معاكم كده واوريكم صينية البطاطس عاملة ازاي. والله العظيم تحفة، وطعمها جميل جدا جدا. عاملاها بس يا حبايبي بطاطس، بس بطاطس يعني مش حاطه فيها خضار النباتي، عاملاها بطاطس، عامله بطاطس وبصل وكمون، وكمون وبهارات وتوم باودر وقرن فلفل. بصراحه طعمها جميل جدا جدا. وبعد كده يا حبايبي عملتها على البوتاجاز، وبعد كده رحت رفعاها على حطيتها على البوتاجاز، وبعد كده رفعتها في فرن البوتاجاز. بصوا الفراخ عامله ازاي، بصوا بجد جميلة جميلة جدا. انا حمرتها بقى، حطيتها في فرن البوتاجاز، اتحمرت زي ما انتوا شايفينها كده. بصوا القطع. وعملت معاها صحن سلطة وصحن رز. ده يا حبايبي انا جبت، عشان كنت قلت هاكل انا ومنى، عشان هم هيتأخروا في الشغل شوية. قلت بقى ايه، انا اكل انا ومنى. جبت عملنا رز اهوت وعملنا سلطة. ما تنسوش بقى يا حبايب قلبي اللايك والاشتراك في القناة وتفعيل الجرس، وشجعوني عشان نعمل فيديوهات كتير حلوة. وبشكر كل حبايبي اللي من برا مصر ومن جوا مصر على الكومنتات الجميلة واللايكات. ربنا يا رب يخليكم وتديموا نعمة في حياتي. بجد انا بتشجع بيكم وبكلامكم الجميل ليا. انتوا بتشجعوني وبتفرحوني، ربنا يا رب يفرح قلبكم. قولوا لي ايه رأيكم يا حبايب قلبي في صينية البطاطس والسلطة. عملت صحن سلطة كده حلو كده خضار. ده البقدونس اللي انا وريتهولكوا، انا بحبه على السلطة بقدونس وخضار، بقدونس وخيار وطماطم اسفة. وعملت صينية، عملت الرز. بس بجد جميلة جدا. انا باكل، منى هتاكل بقى، بس هي ما مستنيه ما اخلص تصوير عشان هي مكسوفه. لذيذه قوي قوي جميله. بصوا نطلع واحده كده وندوقها مع بعض. بصوا يا حبايبي انا الجلد ده بشيله. بصوا، بصوا اللحمه، بصوا مستويه وجميله وشكلها يفتح النفس كده. مم. بجد جميله جدا. تعالي كل. بصوا يا حبايبي بقى، انا قلت بقى اما اطلع اتكلم مع حبايبي شويه واقول لهم، عايزه بقى اجيب شويه حاجات عشان رمضان وخضار خاصه. انا عامله فرخه مع الرز. عايزين بقى يا حبايبي نجيب شويه حاجات عشان رمضان، وان شاء الله بقى هنعمل حاجات حلوه في رمضان مع بعض. ربنا يا رب يجعله رمضان خير على الناس كلها.
وعايزين نروح نجيب لبس العيد يا حبايبي. اللي جاب لبس العيد يكتب لي في الكومنتات ويقول لي ايه الاسعار والحاجة غالية ولا ايه، عشان بصراحة انا لسه ما جبتش. بس عندنا بصراحة الناس عمالة تجيب في الارياف هنا، الناس عمالة تجيب اللبس اكن العيد الصبح. عمالين الناس مالية بالبيس وناس مالية كل حتة. بصوا حبايبي، بصوا الفراخ، عمالين يا حبايبي يجيبوا اللبس والحاجة. انا قلت هجيب، بس بقول لو كنت هروح اجيب انا واختي، بس قلت شكله اللبس لسه منزلش الجديد. كل اللي نازل انا شفت نهار ما كنت في البيت شفت اللبس ما عجبنيش الموضة اللي نازلة، لاني لسه مستاهلي الموضة الجديدة ما نزلتش. اللي جاب لبس العيد يكتب لي في الكومنتات ويقول لي الاسعار عامله ايه، وهنجيب اللبس. هنجيب الشتوي، يا ترى العيد هيبقى في الشتاء قوي ولا هيبقى في الناس بتقول هيبقى يعني بين ده وده، يعني هيبقى الجو لا ساقع قوي ولا الجو دافي قوي. انا مش عارفه بقى يعني الجو هيبقى عامل ايه، نجيبه شتوي ولا نجيبه صيفي ولا نجيبه كده كده. انا بجيب لمنى بكم عشان منى محجبه، بجيب لها لبس بكم. وكريم بقى هو بينقي لنفسه اللي هو بيلد عليه بيجيبه. بس انا مش عارفه اجيب تيشرتيات ليه بنص ولا اجيب له بكم ولا اجيب له ايه. انا بروح معاه وهو بيجيب، بس هو اللي بينقي. اللي جاب يا حبايبي يكتب لي في الكومنتات ويقول لي انا جبت لبس للعيد، والاسعار يقولوا لي على الاسعار حلوه ولا لا، والموضه نزلت ولا لا، اللبس الجديد ولا لسه. اكتبوا لي يا حبايبي في الكومنتات وقولوا لي. واللي جهز تجهيزات رمضان يرضك يكتب لي في الكومنتات ويقول لي. احنا ان شاء الله في اقرب وقت هنجهز بقى تجهيزات رمضان، وهنشوف هنعمل ايه في رمضان ان شاء الله. ربنا يا رب يجعله رمضان خير على الناس. وما تنسوش يا حبايبي تقولوا لي ايه رايكم في صينيه البطاطس الجميله ديت. احنا بصراحه كنا بناكل منها، بس قلت لها استني يا منى اما اصورها كده يا حبايبي واتكلم معاهم شويه. كنا قاعدين بناكل طبعا من طعمتها بصراحه انا مش عارفه ابطل اكل. بصوا يا حبايبي بقى، ما تنسوش اللايك والاشتراك في القناه وتفعيل الجرس، وشجعوني عشان نعمل فيديوهات كتير حلوه. ويا حبايب قلبي ربنا يا رب يخليكم ويديموا نعمه في حياتي. قولوا لي ايه رايكم في صينيه البطاطس، اللي عايز وصفتها وعايز انا عملتها ازاي من الاول يكتب لي في الكومنتات، او يخش على الفيديوهات بتاعتي. لو حد لسه داخل جديد عندي يخش على الفيديوهات بتاعتي هيشوف الطريقه انا عاملاها ازاي. طريقه البطاطس عاملاها بدل المره كام مره على القناه، عامله طريقه صينيه البطاطس وبالخضار كله، وعاملاها ببطاطس بس، عاملاها بكام طريقه. اللي عايز يا حبايب قلبي يشوفها يخش على القناة هيشوفها. واللي عايز اللي انا عاملاها النوبادي يكتب لي في الكومنتات وانا هعملها لكم تاني. ما تنسوش بقى يا حبايب قلبي اللايك والاشتراك في القناة وتفعيل الجرس، وشجعوني عشان نعمل فيديوهات كتير حلوة. وربنا يا رب يديمكم نعمة في حياتي، واشوفكم ان شاء الله فيديو جديد، ومع الف سلامة.